مطير انتم وحنا قبل 200 عام ما نتواجه كلنا الا على ظهور الخيول. انت سالم بمخده وبالسيف الحسام وانت وادع في الميادين بن صافا الحلول، وهالحين انتم تعزمون والرده السلام نعمه من فضل ربي عساها ما تزول. لو لحق واحد من اللي قبل جاه انفصام، ولو تقوله قبل قالوا هذا اكيد مهبول. اجتمعنا واتفقنا تحت حكمه النظام حتى في اللهجه وطيب العوايد والاصول، تفخرون بنصره الدين في صف الامام وانت فاخر يوم حنا ابن اخينا الرسول. يا اهل الصمان والمهد ما فيها كلام، جوكم اليوم اهل واد الدخو واهل الدخو. صح لسانك ابو فزاع. بالمترخص في عيون الرياجيل من خجلة الدنيا وحتى زوالها اثمانها يوم النشامه على الخيل يطفن فوسه اللي دنت منها جانا. كاتبة ترخص جميع المحاصيل ويدن تحاضيها عسى العز فالها ما يشتمت منها يقود المهابيل اللي معارفهم قصارا احبالها ما شوق السوق كما حال كالليل احلي كشب اشبه بها في حوالها بنات هرشن لا هدر تالي سهيل ما كانها لا كشب يهدر ابجالها ولا ملاوين اللي اجل محاوير روحوها تخزم وتهجر عيالها طفح الحي ورسهن تهاوي لخشومها تهاوشت مع اسبابها مراجل ما جابها بارد الحي كبرخوم اللي تحس بريال. سلام سلام يا ابو حشر، هذا اللي خسرتنا يا ابو حشر. انا عرفت الريال اللي بالاخير الريال من ظهور خل الريال بندر الريال القطه اخر الشهر خل القطه والله تتبعها بعض المواقف ما تبي واحد اثنين يا صاحبي لا تقول سدد وقارب انا حمر عين ونصاني حمر عين ضامي وينخاني ولا به مكارب وجهي ماني بسامه بالملايين ولاني بسوقه في المدن والمضارب وعن كلمة له ما نفعني بعد حين ضحيت بالموتر ونسع غوارب فعلي فعل كل الرجال العزيزين والله مالي من وراها مآرب ولا مثلة ما هي حديث الصحيحين يلي تقول ان قارب عقارب عيال عمك السنافي رديين وعيال عماني ونعم الشوار ونعم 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 تفضل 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 في الصيرمية الملوك اللي على نهج الصحابة عايشين بخير والعيشة هنية راح وقت السلب وأوقات النهابة والتطرف والجهل والعنجهية والتحالف والمغازي والحرابة اجتمع صف العرب باسم الهوية عقب ما كانوا وحوش وسط غابة ما بقي حنا قبايل خنذفية ولا بقي حنا قبايل من شبابه غير في حفظ الفعول الأولية وانتماءاتي لدمي والنسابة مرحبا ترحيب طيب وشاذلية في محل للضيوف يفك بابه فاتحينه فالصباح وفالعشية للصديق وللرفيق وللقرابة. لسانك الضيق. يجعل أمه ولي السعادة. يجعل من حفظة كتابه الكريم. وإن شاء الله يا أبو ناصر. أنا ضيعت ما إن شاء الله بعد 30 سنة تلقاه يصلي بالمسلمين في الحرم. بمشيئة الله. عاد ابوي يتطرق على الامامه كثير مرحبا ترى حيبلغ والله من الطناخه يا مطيري الله يطول عمرك زواج هذا ما شاء الله الله يرضى هو تماهي باقي العروسه بس ان شاء الله احنا نجوزكم طيريه امين امين والله سمعت انعام بحمران النواظر احنا الله يحييك احنا داخلين على العشاء ما شاء الله تبارك الرحمن ابونا شيخ بن شيخ بن شيخ خلاص راحت شيخ سلام من راس يحب الشهامه عند المطير طيب الراس غازي مبارك مقدم مقدم ثميم ومقام الشبل حمر ناظر وساسه عزازي ثميم ابوك عز الله ودامه يحق لك في مجدها الاعتزازي يفعل اليجوه رجال الكرامة ويوثر على نفسه مهوبة انت هازي قر من شعشع بالوفا والقرامة طيب فعل والكل طيب إجازي قر من شعشع بالوفا والقرامة طيب فعل والكل طيب إجازي وليل
علمنا الطيب غير الهلامه من لا يشوش الماقف الطيب ناس ولا يزعل من الطيب غير الهلام من لا يشوش الماقف الطيب نازي عصب علشان اللزوم العمامه وجمل مطير وحقق الامتيازي وفى ملي كل طيب اهتمامه رفيق هاللي وقفته ما تهازي وفى معلي كل طيب اهتمامه رفيق هاللي وقفته ما تهازي مجمل عتيبه عدو الرخامه غازي يربيعون بدا ذكر غازي استاهل بربيع المغازي على جبين المجد بصمة بهامه مثل جدوده مبعدين المغازي استبشرت في رجعة بالسلامة نجد العذية معركونا الحجازي حنا بني عمه وحنا حزامه قول وفعل ما هو بقول مجازي حنا بني عمه وحنا حزامه قول وفعل ما هو بقول مجازي يحجم المخطين بالابتسامه ويكسر طموح اللاش كسر قزازي الله يحجم المخطين بالابتسامه ويكسر طموح اللاش كسر الزعامه سووا مثل فعل اثنين الغوازي من اللي تقول ان العقارب عقارب عيال عمك السنافرديين وعيال عماني ونعم الشوارب يا مرحبا يا احمد يا مرحبا والله انه يشرفني يا بدر يا هلا وغلا والله يشرفني اول مقابلك والشيء الثاني حفظك الابيات وانتم والله ونعم الشوارب مهم قدام ما عليك زود الله يسعد عمرك وتراها الكل طيب ما هي بلي الله يسعد وانت راسك طيب وبني عمك رسوم طيب ما عليك زود انا مطبقت على اللي في خاطري والمجتمع اللي انا فيه واعجبتني ولا عليك زود وحنا نبي نسمع القصيده كامله منك على خشم الله يسعد الله يسعد هالو يا احمد بعض المواقف ما تبي واحد اثنين يا صاحبي لا تقول سدد وقال انا حمر عين ابو صاني حمر عين ضامي وينخان يكون طير كلهم حمران النور وانا جله من بعد الله يسعد هالوجه صح لسانك يا احمد سلم